السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم دايرين خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ صحة صيامكم وصحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير. هنا جيت ندير معكم واحد الوصفة سهلة ماهلة اللي هي وصفة les cornets بخبز التورتيه، هذاك الخبز الصغير ماشي كبير، هذاك الصغير. واخواتاتي هنايا بغيت نقول لكم المحتوى ماله ماش عاجبكم، ماكوش ديروا كنت تبخلوا عليا بهذاك ال j'aime، ما فهمتش علاش، ما فهمتش. كاين اللي تضل تعاير وما عندها حتى محتوى، عندها غير الشكيل ولا les vidéos تاعها طالعين فليتشا. ما عليش، ما عليناش، الحمد لله. احنا المهم رانا نتونسوا معاكم وصاي. هذه هي طحنت داك الدجاج، مصدر تاع الدجاج، ولا تشري des escalopes وتطحنيهم هكا، وندير له les épices. هي de préférence تطحنوه باش تقطعوش، parce que يقعد لكم هكاك محبب كيما هكا. كي تطحنيه كي ديريه في ال cornet يتكل غاية، يتكل خفيف، ماشي كيما تقعدي هكا تعلوكي فيه. هنايا بعد ما قليت الدجاج درت هذيك la chapelure وهذاك الايموجي درته لكم باللي راني طافية، ça y est les piles تفيبلو. هنايا نجيب هذاك الخبز تاع الطاكوس هذاك الصغير ونقسمه en deux، ما ديروش كاع هذاك le cercle كاع، ديروا غير قسموه في الوسط en deux باش يجوا des cornets صغار شابين، ما يجيش cornet كبير. نعمرهم انا بالدجاج. وكاين واحد هادو تاع الطاكوس، كاين اللي يتفتتوا، هذا يسموه ماكس شباب، هذا ما يتفتش، جاي هكا مرخوف، كي قاعد تلويه كيما هاكا ما يخسرش. بصح كاين شي وحدين اللي يتفتتوا. هنا بعد ما نعمره كيما هكا نعاود نديره في la farine ومن بعد في البيض. ايوا راكو تعرفوا كاع كيما هكا، كاع الدنيا تعرف. الله الله. نديرهم كاع كيما هكا ونستفهم في داك ال plat، ولازم تديروا لهم البيض باش ما ينحلولكمش، باش هكا يلصق. ودخلوا la farce هذيك، دخلوها مليح مليح باش من تحت في ال cornet ما يبقى لكمش خاوي، ماشي كي تجي تاكلي من الفوق والتحت تلقيه خاوي. دخليه مليح مليح. هذه وصفة سهلة زعما باش ما تديلكش الوقت كاع، كيما البوراك. بصح هذه كلش راه طايب، كيما نقولوا راه هذاك الخبز طايب، الدجاج طايب، الفخوماج، زعما ما تديش الوقت، تقليها ليه ليه. بصح هاد la chapelure شوية تعيي، ماشي كيما تاع الخبز، الخبز يابس خير. هنا هو بعد ما درتهم كاع درك راني نقلي فيهم. انا كي قرب الوقت بديت نقلي فيهم parce que ما يدوش الوقت هما. ما تخلوهمش يتحمروا بزاف ينحرقوا. ودرت لهم من فوق ال fromage، fromage râpé ولا mozzarella râpée، وحطيتهم في الطابله. وصحة فطوركم وصحة رمضانكم وشهيه طيبة، والى وصفه اخرى، ومع السلامة اخواتاتي.